السلام عليكم البنات، كنتمنى كلشي يكون بخير. عندي واحد الوصفه اللي خاصه بهذا البرد، هي اللي كتنفعني مع وليداتي. الحمد لله ما كنحتاج نديهم الطبيب نهائيا من اجل الكحبه ومن اجل البرد، وبغيت نشاركها معكم حباباتي من اجل الاستفاده. هي النعناع اللي ما كيخطا حتى شي دار، كلشي عنده. كنا كنعرفوا فوائد النعناع، ولكن عمري ما كنت كنعرف بان النعناع كيريق البرد دقه بطل البرد. ما شاء الله صدقوني، جربوها دقه بطل البرد، خصوصا فاش كتكون الكحبه يلا كيبدا الدراري الصغار وحتى الكبار كذلك ينفعهم. ماشي نخليو حتى تبداهم الكحبه ويتزيروا اسبوع ولا جوج ديال الاسابيع. عاد نقولوا نعطيهم الوصفه الطبيعيه خاصها مع البدايه المرض، تعطيها لهم ما شاء الله المفعول ديالها كيبهر. كتشدي النعناع عريش اللي كتكوني غاسلها بطبيعه الحال، كتقطعي هاد الوريقات هادو، هاد الوريقات الدومه اللي كنستافدوا منهم، كتقطعي على حسب البلاته ديالو، على حسب السن ديال الوليد واش غيقدر يمضغو. ديري 3 د الوريقات 4 5، كديريهم في يديك، كديري فيهم السكر سنيده باش كتساعد ديك سنيده، كتخلي الدراري يحبوه ويعجبهم المذاق ديالو. تيوليو هما يطلبوه، تيقول لك ماما بغينا شويه ديال اللقامه راه فينا الكحبه. كتعطيها لهم كيمضغوها مزيان وكيسرطوها. من بعد ساعتين 3 السوايع كتلاحظي الفرق، كتلقاي ديك الكحبه بدات كتمشي، كتلقاي الدراري صدرهم الاخوه وما كتعاودش تجيهم، وكتبقاي تستمري تعطيها لهم تقريبا ديك الاسبوع كامل. كتعطيها لهم مره في الصباح مره في العشيه، حتى ان شاء الله كتمشي كحبه نهائيا. انا ما بقيتش كنحتاج ندي وليداتي الطبيب. نهار عرفت هاد الوصفه كنعتبرها انا بالنسبه ليا سحريه. من نهار عرفتها الحمد لله ورثها لي واحد المراه، الله يجازيها بخير والله يخلي لها صحيحتها ويخلي لها وليداتها. غير صدفه قالتها ليا، ما عمري كنت عارفه بان النعناع كينفع الكحبه. والوصفه الثانيه خلاص هذه عندي ديما على طول العام ما كنستغناش عنها، هي الثومه بقشوره كما كنشوفوا هانتوما حباباتي. بقشورها كنرقدها حيت حتى القشور ديال الثومه فيهم الفوائد. كنديرها بالقشور ديالها في الزويته، كنخليها مرقده لمده ديال ادير عندي قديمه انا، كنخليها مرقده لمده ديال اسبوع واسبوعين حتى تستافد ديك الزويته البلديه زيت العود بجميع الفوائد ديال الثومه. كنعطيهم معلقه على الريق في الصباح كي كينوضوا، وكنعطيهم معلقه في الليل فاش كيبغيو ينعسوا. ما شاء الله كتقوي لهم الجهاز المناعي ديالهم. كتلاحظوا وليداتكم ما كيبداوش يمرضوا بزاف كيما موالفين قبل ما ياخذوا هاد الوصفه هذه، وحتى لا مرضوا المرض سبحان الله كيجيهم خفيف خفيف وكيمشي بسهوله، حيت كيولي الجهاز المناعي ديالهم قوي بزاف. وكنتمنى حباباتي نكون فدتكم ولو بشويه. الا عجبتكم هاد النصائح اللي عطيتكم اليوم ديروا لي جيم وشاركوا معايا في القناه.